إذا السلام عليكم الإخوة الأخوات، مرحبا بكم معنا من جديد في قناتكم أجي نستافدوا، قناة المعلومة البناءة، دائما في إطار نشر المعلومة ومساعدة الآخرين. نسأل الله السلامة والعافية ومغفرة الذنوب إن شاء الله الرحمن الرحيم، وأن يرفعنا الله هذا البلاء. عدنا إليكم وعدنا إلى المهاجرين الغير الشرعيين وتسوية الوضعية والتسريع في إعطاء الجنسية للأجانب، خصوصا اللي وقفوا يعني جنود مجندة وراء الكوفيد 19 واللي وقفوا في الخطوط الأولى في فرنسا. اليوم يعني تصدر انتم كما كتشوفوا لو 15 9 2020 تصدر يعني واحد البيان او يعني في الصحيفه ديال بي اف ام تي في ان la naturalisation accélérée et facilitée pour les étrangers en première ligne. alors هنا يعني الوزيره كما كتشوفوا معنا هنايا اللي غادي نذكروها مارلين شابا، يعني كتبات بان او عطات لو فو فيغ لي بريفي باش كوم كوا يفاسيليتيو ويأكسيليريو لو بروسيس ديال لا ناسيوناليتي ou bien la naturalisation des françaises, les ressortissants étrangers en première ligne pendant la crise sanitaire. يعني كاع الاجانب سواء مغاربه سواء جزائريين سواء توانسه سواء كاع الاجانب يعني اللي كاينين في فرنسا، هادو المقيمين بالاوراق، يعني نظرا يعني الجهد ديالهم وكما يقول لك يعني الجزاء ديالهم انهم وقفوا ضد هذا الوباء وبقاو في الخطوط الاولى يعني باش ما يتحبسش عجله الاقتصاد يعني في فرنسا. عطاتهم يعني خرج قرار باش انها غتسرع يعني لاكسيليراسيون ديال الدراسه ديال الملفات ديالهم للناس اللي دافعه يعني الناسيوناليتي، وكذلك كاين موديفيكاسيون في المده يعني ديال الناسيوناليتي. كما كتعرفوا انها كانت 5 سنين اقدميه و24 يعني كما يقول لك جوستيف دا 24 فيش دو بي او بيان يعني لي ريسورس فينانسيير باش كتعيش، يعني عامين ديال الخدمه و5 سنين ديال الاقدميه الاقامه في فرنسا، يمكن لك ترشح وتطلب بالجنسيه. كاين محتمل انها غادي تولي قرار غادي توليها بالنسبه لهاد الناس اللي الا تاكدوا انه كانوا يعني في الخطوط الاولى وليلين يعني كلاسي parmi les premières lignes pendant la crise sanitaire، يعني راه غادي تولي لهم غا في عامين. وهذه احسن خبر قريته انايا في هذا الكونفينمون كامل، ان من بعد تسويه الوضعيه في ايطاليا ان الناتوراليزاسيون ديال لي فرونسي او بيان يعني لي ريسورتيسون اترونجي ديال الناس يعني اللي باغيين يطلبوا الناسيوناليتي، يعني كاع اللي كان خدام في هذا الكونفينمون سواء يعني في مجال الطبخ سواء في مجال النظافه سواء جميع الميادين، يعني يسارع اللي عنده فوق عامين في فرنسا يسارع باش يطالب بالناسيوناليتي، لانه قرار خرج كما كتشوفوا معنا هنايا. لا مينيستر ديليغي د لا سيتوينتي بيان سور Marlène Schiappa a donné l'instruction sur l'un des préfets d'accélérer, faciliter la naturalisation française des ressortissants étrangers qui se sont mobilisés en première ligne durant l'épidémie de coronavirus. يعني عطات لاكسيليراسيون، عطات لو فو فيغ، وعطات يعني انهم يسهلوا ويزربوا في دراسه الملفات ديال الناسيوناليتي ديال لي زيترونجي. كما كتشوفوا معنا يعني هنايا يعني لا دوغي اوسي مينيمال دو ريزيدونس ا بي سي يعني هبطات، يعني ما بقاتش 5 سنين. كما كتشوفوا معنا انا ما بغيتش نقرا عليكم، اللهم كنحاول يعني نسهل لكم ونفاسيليت لكم يعني لانفورماسيون. هذا جزاء الناس يعني اللي جاهدت وخدمات وساهمت في يعني في حركه وكما يقول لك عجله اقتصاد يعني فرنسا. اذا لا دوغي غتهبط كما كتشوفوا معنا هنايا. Pour les dossiers de naturalisation, la notion de service rendue important pourra être utilisée pour réduire la durée de stage, c'est-à-dire la durée minimale de résidence en France exigée. اسمعوا مزيان، à 2 ans, à 12 ans au lieu de 5 ans dans le droit commun. إذا
خبر مفرح، خبر مفرح، خبر مفرح لجميع الناس اللي دابا القاطنين في فرنسا. فرصة لا تعوض للظفر بالجنسية. صراحة خبر مفرح. كنت يعني تلاقيت معاه بالفجأة اليوم، هذا القرار تصدر، يعني هذا الشيء اليوم تصدر. يعني صراحة خبر يعني مفرح. الناس اللي ساكنين تما غتسهل عليكم بزاف بزاف الجنسية. دابا أي واحد عنده فوق عامين يسارع لطلب الجنسية، لأن دابا إن شاء الله الرحمن الرحيم غتكون يعني سي تري تري فاسيل باش تكون عندك لا ناسيوناليتي فرونسيز. وكذلك شيء اخر وما نساوكمش لي سون بابي. صراحه السي جي تي لا كونفيدراسيون جينيرال دو ترافاي اللي ديما كانت واقفه في جانب وفي الصفوف الاولى ديال لي سون بابي، حتى هي كطالب وهي كتقول لهم ان تو لي سون بابي اوسي كاع اللي شاركوا في لي بروميير لين ديال كونتر ليبيدمي دو كورونا فيروس حتى هما خصهم ضروري يستافدوا كما كتشوفوا هنايا. وغادي طالبتهم باش يديروا ريونيون مع مارلين بولان. انتم كما كتشوفوا ريسبونسابل de la sélection migration de la CGT, Marlene Poula a reconnu une ouverture, mais attendez aussi une instruction sur la régularisation sans papier, ce qu'elle appelle les premiers de corvée ont aussi participé aux activités essentielles dans les secteurs de nettoyage, l'hôtellerie, la restauration, t'as oublié, sans sel. Bon, كما قالوا لها ان لي زاكتيفيتي كاع الناس اللي سون بابي مالغري سون بابي، الناس كاع اللي شاركت في النيتواياج ولا شاركت في لوطولغي ولا ريستوراسيون، بون كاع لي دومين اللي ما حبسوش وكاع لي دومين اللي بقاو خدامين في الكونفينمون حتى هما يعني طالبوا لهم بالتسويه الوضعيه. هذا ما الا خبر جد جد مفرح للجميع، سواء المواطنين اللي بالاوراق او اللي بالغير الاوراق. كما كتشوفوا معنا يعني كيطالبوا لهم وحدين باش تسرع لهم لو دغوا ناتوراليزاسيون، يعني باش تسرع لهم الوضعيه باش ياخذوا الجنسيه. وايضا يعني لي سون بابي اللي حتى هما شاركوا في هذه الحرب كما نقولوا وهاد حاله الطوارئ اوسي كو يعني حتى هما باش تريغولاريزا لهم لا سيتياسيون ديالهم. صراحه والله الا خبر مفرح. هذا الشيء كنتمنى يعني ما يحبسش هنايا، لان صراحه اللي واكل العصا في هذا الشيء كامل هما لي سون بابي. لان مسكين الواحد راه كاين اللي تما 5 سنين 6 سنين 7 سنين ومازال ما صاوبش وراقيه وكيخدم وكيتومر. ويعني صراحه يعني في هذا الشيء كامل انا اللي عجبني هذا الخبر ديال لا سي جي تي اللي دخلت حتى هي عاوتاني وقالت لهم راه ضروري خصكم تشوفوا مع لي سون بابي، وراهم غادي اورغانيزيو واحد لا ريونيون باش يهضروا ويشوفوا ويديسيديو. وراه ان شاء الله غادي تكون ضروري ما غتكون تسويه الوضعيه ضروري ولا بد. كما كتشوفوا هنايا دو سون كوتي فرانسوا ايران démographe et responsable de la chère migration du collègue de France juge l'idée intéressante car on a sous-estimé les personnes étrangères en première ligne, notamment les médecins et personnels de santé. Ce pied le problème. Notez qu'une fois cette instruction délivrée, les préfectures font celle qu'elles veulent. Alors les préfets غادي يسهلوا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتا الناس اللي دافعين الدواسه ديال لا ريغولاريزاسيون كنظن انهم الا جابوا اون اتيستاسيون بانهم كانوا خدامين في الكونفينمون جوست كوم بروف ديك لاتيستاسيون دو ديبلاسمون اللي كان عطيها لهم المشغل ديالهم كتعتبر انهم كانوا خدامين في لي بروميير لين في جميع المجالات. يمكن لهم يدعموا بهم الملف ديال ان شاء الله ديال التسويه الوضعيه. وما الينا ما علينا الا بلغناكم بالمعلومه وعطيناكم معلومه جديده ان شاء الله الرحمن الرحيم. الله يسهل على الجميع والله يوفق الجميع والله شنو نقول لكم صراحه. يعني كاين واحد التظاهره يعني في ديال 17 اكتوبر ديال لي سون بابي اللي غادي يجوا بجميع المدن الفرنسيه للقصر إليزي في باريس. نتمنى يعني تتم بنجاح. الناس اللي كتشوفنا اول مره هذه قناه اجيو استافدوا اللي كتحدث على مواضيع الفيزا والهجره واللجوء، اشتركوا معنا في القناه وبركوا على زر الجرس ليصلكم الجديد دائما. الناس اللي كتراسلنا عبر الواتساب سمحوا لنا بزاف وكنعتذروا على يعني عدم الرد او الا ردينا عليكم في شي ظروف صعبه اللي يعني او يعني ما رديناش عليكم بواحد الطريقه اللي هي جيده، لان كثره الاسئله بزاف والاسئله كتعاود. وكما كتشوفوا ان الاسئله والاستشارات اللي دايرهم راه يعني بدون مقابل. ولكن فاش كتطلبوا استشارات يعني كتبغيو ان تريتمون، واحد باغي ينشأ شركه ولا واحد باغي يكري شي حاجه ولا يعني كتكون واحد الملف سوليد
وباغي فيه استشاره كبيره وباغي تحليل وهذاك الشيء، راه ضروري كنطلبوا لك تاديه المهام، راه ماشي نصب وانما ان سيرفيس اللي كنقدموه لك. راه خصكم تعرفوا ان لي زافوكا ديميغراسيون انهم كيدوزوا لك ب 200 اورو للساعه الاستشاره. وراه انتم هنايا دي كليون هنايا، وراه هنايا تبارك الله الناس دي زيكسبير في هادشي ديال ليميغراسيون، وإلا كذبت يقولوا لي انت راك يعني ماشي هذاك الشيء هو هذاك. راه كاين دي زافوكا يعني الاستشارات الناس كيديروهم ب 200 اورو 200 اورو للساعه. حنا ولله الحمد كنديروا لكم استشارات قانونيه مجانيه، ولكن فاش كيطول الامر وكتبغي تتعمق وكتبغي تعرف بزاف د الحوايج وكتبغي يعني تعرف يعني الثغرات والتحليل للملف ديالك، راه كنطلبوا منك تاديه، وهذا الا واجب، يعني هذا يعني حق من الحقوق ديالنا. هذا الشيء يعني باش نسدوا، يعني ذكرت لكم هذه النقطه لان بزاف كيقول لي انت واش باغي تنصب علينا. لا اخو، ما غاديش نصب عليك، انت باغي تحليل الملف، باغي دراسه معمقه، باغي نقول لك الوثائق، باغي نتريتي معاك الدوسي، باغي نعطيك لي تروك، نعطيك هذاك. هذا الشيء ما يمكنش غادي نقولوا لك في استشاره واحده. اذا مرحبا بكم عند اجي واستافدوا، مرحبا بكم عندنا اللي اخذ الموعد طلبه الفيزا. دابا المواعيد ما كاينينش حابسين، ولكن ان شاء الله الرحمن الرحيم فاش يتفتحوا مرحبا بكم عندنا. انتظرونا في فيديوهات قادمه ان شاء الله الرحمن الرحيم. كان معكم مهدي يوسفي، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.